وهي دي الحاجات اللي لو عملتها بإذن الله هتقلل لك من موضوع الشخير بشكل كبير جدا. بالنسبة للأسباب، أنت لما بتنام بتبدأ أنسجة الفم بيحصل لها ريلاكسيشن، بيبدأ تحصل لها ارتخاء، فلما يبدأ يحصل ارتخاء بيتقفل مجرى التنفس، فلما تيجي تاخد نفسك النفس مقفول، فالجسم هيموت. يعمل إيه؟ يبدأ ياخد النفس بشكل أقوى شوية، فبالتالي أنسجة الفم بتبدأ تهتز ويبدأ يحصل لي صوت الشخير. طيب إيه أسباب الموضوع أصلاً؟ الناس اللي بتنام على ظهرها، هنبقى نعمل حلقة كاملة عن طريقة النوم الصحيحة سواء لتجنب آلام الظهر أو لتجنب الشخير برضو في حلقة زي دي. الحرمان من النوم، الناس اللي بتسهر أيام متواصلة فترة طويلة، فبالتالي لما بتيجي تنام بيبدأ تكون دافع أكتر إن يحصل لها ارتخاء في أنسجة الفم. استخدام الكحوليات، الناس اللي بتشرب كحول وخمور بشكل كبير. مشاكل في الأنف زي احتقان مزمن في الأنف أو في الجيوب الأنفية مثلا، أو تشريح الفم ذات نفسه في شكل معين بيخلي الفم بشكل اصغر شويه من المعتاد، وبالتالي تبدا تتقفل الانسجه دي او يبدا يتقفل مجرى التنفس. طيب لو العلاج ناتج من لايف ستايل مختلف زي زياده الوزن او كحول او بتغير في اللايف ستايل الخاص بيك. ولكني هكلمك الاول لو هو مرتبط بالاو اس اي او الابستراكتيف سليب ابنيا. لو مرتبط بيه بيبدا الدكتور يرشح لك الاورال ابليانس، ودي حاجات بتبدا تتلبس في الفم اثناء النوم علشان توسع لي مجرى الهواء، فانت بتلبسها وانت نايم تظبط لك مجرى الهواء. طيب لو الموضوع بقى اكتر من كده وما بتقدرش تاخد نفسك خالص، بيبدا الدكتور يرشح لك جهاز بتلمسه وانت نايم، بتلبس ماسك بيبدا يديك اكسجين وانت نايم علشان يعوض الجسم بالتنفس اللي هو مش قادر يعمله، او احيانا جراحه لتوسيع المجرى ده. دي الثلاث سبل لو الموضوع ليه علاقه بالاو اس اي وما اتعالجش خالص، يعني انت حاولت بكل حاجه ومفيش نتيجه. طب دول الثلاث طرق. ايه بقى الحاجات اللي في اللايف ستايل ودي اللي هتكون عند معظمنا اصلا، وهي دي الحاجات اللي لو عملتها باذن الله هتقلل لك من موضوع الشخير بشكل كبير جدا؟ اولا نقصان الوزن، فلو انت بتعاني من زياده في الوزن او سمنه مرضيه مفرطه لازم تقلل وزنك، بالاضافه لتجنب الكحول، فلو انت بتشرب خمره او حاجه طبعا حرام، ده سبب رئيسي، بالاضافه برضو انك بتقللها او بتمنعها خالص علشان تتفادى موضوع الشخير، بالاضافه للتدخين. التدخين من اسباب برضو الشخير بالليل، فانت قلل التدخين او الغيه نهائيا. من جيوب انفيه مزمنه او احتقان في الانف بتبدا تعالج الموضوع ده. بالاضافه برضو انك لما بتيجي تنام بالليل تجنب انك تنام على ظهرك. زي ما قلت لك هنعمل حلقه كامله عن طريقه النوم الصح، ولكن مبدئيا كده في الحلقه دي ما تنامش على ظهرك. ولما تيجي تنام ابدا ارفع السرير من عند راسك 4 انش او 10 سنتي علشان تبدا تفتح مجرى الهواء بالليل اثناء التنفس. بالاضافه انك تتجنب السهر لفترات طويله، او انك بين قوسين الحرمان من النوم. نقطه مهمه هي وضعيه النوم. يعني الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك إذا ذهبت إلى النوم يعني ارقد أو ضع يعني جسمك على الجانب الأيمن، وضع إيدك تحت خدك، وفي الدعاء الأدعية المشهورة نعم تقولها، يعني تبدأ نومك بالاستلقاء على الجانب الأيمن. الناس اللي تنام على ظهره تشخر، زين واحد يشخر من عدا الصوت يعني إذا الوحدة يعني ممكن، بس إذا شوف منه اليمة طبعا يمكن الشخص الآخر لا يستطيع أن ينام. لكن نحن نتحدث عن المشاكل اللي تصير للشخص نفسه. يعني الشخير مو بالصوت، مشاكل كثيرة ومشاكل خطيرة. أولا ارتفاع ضغط الدم، ثانيا احتمالية الإصابة بداء السكري تكون عالية، ثلاثا لأنه ما ينام زين، هو طبعا ما راح ينام. سنتحدث لماذا لا ينام بشكل جيد، يعني دائما النوم متقطع. فثاني يوم النهار الذي يلي يكون تعبان مجهد. مرحبا بكم أحبتي الأكارم الأفاضل. لمن يعاني من الشخير سواء كان الذكر أو الأنثى، وما حدا بيخلي الثاني ينام بسبب صوت الشخير في منتصف الليل، كل ما عليكم فعله أحبتي الكرام تغيير وضعية النوم، محاولة النوم على الجنب اليمين قدر الإمكان، وتطبيق إحدى الوصفات الآتية التي سأذكرها الآن. واحد، الوصفة الأولى هي كوب من شاي النعناع محلى بالعسل. ثانيا، استنشاق الأبخرة التي فيها زيت شجرة الشاي. تناول قطعة من الهيل قبل النوم مباشرة، وبإمكانكم أن تتناولوا قطعة ثوم مهروسة بزيت الزيتون. طبق إحدى هذه الوصفات قبل النوم مباشرة وسوف تحصل على نتائج مذهلة إن شاء الله، منها التخلص من الشخير والنوم بهدوء وراحة وطمأنينة وسكينة، وراح تخلي الآخرين يناموا أيضا بطمأنينة وراحة وسكينة.
أتمنى لكم الخير والمحبة وشاركوها مع أصحاب الشخير.